لو رحنا بقى للديسكريت دومين في التو دايمنشنز، تعالوا نحاول نابلاي نفس الفكره. فهنلاقي لو انا عندي انبوت سيجنال بالشكل ده 3 في 3، وهنقول ان الكيرنل برضو 3 في 3، ودي البارامترز بتاع او الكوفيشنتس بتاعه الكيرنل. فالاوتبوت سايز هيبقى كام؟ لو عملنا نفس الفكره هنبتدي ايه، الايكويشن هتبقى بالشكل ده. هي كل اللي احنا عملناه اولا قلبنا الانتجريشن لسميشن عشان احنا في الديسكريت دومين، وبقى عندي تو سميشنز. ليه تو سميشنز؟ لاني عندي تو دايمنشنز المره دي. وهي نفس الايكويشن بس قلبناها ايه، بقى عندي تو اندسيز بدل ما كان عندي 1 اندكس اللي هو مثلا تي، بقى عندي تو اندسيز اي وجي. طيب جرافيكالي ايه اللي بيحصل؟ بناخد الفلتر اللي هي الباتش 3 في 3 دي، ونبتدي نقلبه بنفس الفكره اللي احنا عملناها في الوان دايمنشن، زي ما جبنا جي اوف ماينس تي. فبنقلب الفلتر الاول، وبعدين نبتدي نبعده خالص عن السيجنال، وبعدين نبتدي نسلايد واحده واحده. فاول ما في الاول خالص مفيش اي اوفرلاب ما بين التو سيجنالز، لغايه لما الفلتر والسيجنال يحصل ما بينهم اوفرلاب عند الاندكس اللي هو 0 0. فلو جينا نشوف y of 0 0 دي عباره عن ايه، عباره عن السمشن الطويل اللي مكتوب هنا ده، اللي هو نتيجه ايه، نتيجه ان انا عندي اوفرلاب عند الباتش الصغيره دي الاثنين في الاثنين، والباقيين كلهم مفيش اوفرلاب فهيتضربوا في زيروز. فاكني عملت بادنج للسيجنال اللي هي كانت 3 في 3، كبرتها شويه بزيروز علشان اقدر ان انا اعمل نفس الاوبريشن. الزيروز هتتضرب في الجزء اللي مفيش اوفرلاب ده فهيبقى النتيجه زيرو، واللي فيه اوفرلاب هيتضرب في الارقام بتاعه الفلتر وهنجمع. كل الكلام ده الضرب والتجميع ده كله علشان اجيب الاوتبوت عند 0 0 بس. طيب لو عايز عند 0 1 هسلايد الفلتر 1 ستيب تو ذا رايت، وهعيد نفس الاوبريشن دي وهكذا. فبالتالي هنلاقي انه الضرب والتجميع ده بنعيده عند كل اوتبوت اندكس. فهنلاقي ان انا بعمل مثلا لو انا عندي 3 في 3 فبعمل 9 اوبريشنز او 9 ايكويشنز، كل ايكويشن فيها المالتيبليكيشنز والاديشنز دي على حسب الاوفرلاب ما بينهم. اكبر اوفرلاب او اكتر عدد من المالتيبليكيشنز والاديشنز هيحصل لما الفلتر ده ينطبق تماما على السيجنال، اللي هم لما يجوا فوق بعض بالظبط. هنا مفيش بادنج، وكل الارقام هتتضرب في كل الارقام بتاعه السيجنال، والسمشن هيحصل على كل التسعه سيلز. فبالتالي دي ال 2 دي كونفوليوشن. طيب ايه السايز اللي هيطلع عندنا؟ هيطلع زي ما كان في السنجل دايمنشن قلنا n بلس m minus 1، هنا هيطلع برضو عندي n بلس m minus 1 لكل دايمنشن. ده ليه؟ لانه احنا عملنا الزيرو بادنج للانبوت سيجنال لما كان الاوفرلاب مش حاصل كومبليتلي.